قصة أصحاب الفيل. كان في قديم الزمان حاكم شرير يحكم اليمن اسمه أبرهة الأشرم. سمع أن العرب يحجون إلى مكة المكرمة فلم يعجبه ذلك، فقرر أن يبني كنيسة في اليمن ويدعو الناس إليها. فعلم بذلك رجل من العرب فأتى إلى الكنيسة وبال فيها ودنسها، فغضب أبرهة غضبا شديدا وقال: سوف أهدم الكعبة. فجمع جيشا كبيرا فيه 60,000 جندي ومعهم 9 فيلة، وقاد الجيش بنفسه وتوجه إلى مكة المكرمة. فخاف أهل مكة من هذا الجيش الجرار، فخرجوا إلى رؤوس الجبال. وتحدث أبرهة الأشرم مع شيخ قريش عبد المطلب جد النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له عبد المطلب: أنا رب الإبل وللبيت رب يحميه. وحاول أن يثني أبرهة عن هدم الكعبة فلم يسمع. ثم ركب أبرهة فيله وقاد الجنود يريد أن يدخل إلى مكة ويهدم الكعبة، ولكن الفيل رفض الدخول لأن الله منعه. فكانوا إذا وجهوه إلى غير مكة انطلق، وإذا وجهوه إلى مكة برك. وفي هذه اللحظة أرسل الله عليهم طيرا أبابيل، وكانت هذه الطيور تحمل حجارة من سجيل، فقتلت عددا كبيرا منهم وفر الباقون، وقتل أبرهة الأشرم. وحمى الله تعالى بيته الحرام، وعاد أهل مكة آمنين إلى بلدهم الأمين. وكان ذلك في العام الذي ولد فيه الهادي البشير نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف